مجال الرياضة هسيب لكم قناة التليجرام تحت في أول الكومنت، يا ريت تنورونا هناك لأن بننزل عليها أكواد مدروسة من سكواد متخصص في كرة القدم. غير إن إحنا على اليوتيوب كل يوم بننزل استراتيجية جديدة لعبة جديدة بنحقق منها أرباح محترمة جدا. حابب برضه افكركم قبل ما نبدا الفيديو، الناس اللي لسه ما سجلتش بالبرومو كود، البرومو كود بتاعنا ليام 15 LIAM 15. البرومو كود بتاعنا بيديك $130 مع اول ايداع كمكافأة تسجيل، غير مكافآت يوم الجمعة ويوم الاثنين. زي ما انتوا شفتوا في الفيديوهات اللي قبل كده، بدأنا مع بعض سلسلة ربح بنحقق منها أرباح محترمة جدا. طريقة المكسب فيها يمكن احنا في كل لعبة بنلعبها نزلنا لك ليها استراتيجية معينة احنا بنلعب بيها، بنحقق منها أرباح محترمة، وده اللي انت بتشوفه في كل فيديو. قبل ما نبدأ الألعاب كل فيديو أنا بقولك لازم تحط لنفسك تارجت للمكسب وتارجت للخسارة. تارجت للمكسب مثلا وليكن انا داخل النهارده ب 228 الف جنيه، انا هحط لنفسي تارجت مكسب وليكن 10,000 جنيه. طالما حققت التارجت باخد بعضي وبخرج، ما بكملش لعب. ليه؟ لان اللعبه ما تسحبنيش وابدا ان انا اخسر، وابدا ان انا يحصل معايا خسائر كتير. هنبدأ كده مع بعض ونشوف مثلا وليكن ممكن نبدأ بلعبة التفاحة، ناخد منها كام راوند كده. تمام. وإن شاء الله نبدأ نحقق منها أرباح كويسة. واحد، اتنين. انت زي ما انتوا عارفين لعبة التفاحة احنا دايما بنحط الرهان بتاعنا وبنبدأ ان احنا نطلع طلعتين اتنين بس، مش بنكتر اكتر من كده. خسرنا هبدأ ان انا اضاعف. واحد، اتنين. كويس قوي كده. هاخد سكرين. ابدأ ان انا ارجع للخمسة تاني. واحد. للأسف خسرت. واحد، اتنين. كويس قوي. ناخد طلعة من هنا. ماشي خسرنا، هبدأ أضاعف. واحد. للأسف خسرت. طب ماشي. الله. يا الله. ماشي. خدتنا كام جيم كده ورا بعض تخفيلة. ماشي. ناخد راوند زي ده كمان كده تاني مرة كمان وتبقى ايه، اتظبطت معانا. كويس اوي. واحد تاني. نطلع من هنا. تانية. اظبطي بقى للآخر. واحد، اتنين، تلاتة. كويس. الناس اللي متابعة معانا الفيديو من الأول، احنا داخلين ب228,000، عايزين نحقق تارجت 10,000 جنيه، يعني عايزين نخرج ب238,000 جنيه. ماشي. هي لعبة التفاحة معانا شوية. أنا هرجع لل28 وهبدأ إن أنا أغير اللعبة. أنا شايف كده أفضل يعني، لأن لعبة التفاحة معانا جامد يعني، مش مدياني الربح اللي انا عايزه وفي نفس الوقت عمالة تخسرني. ماشي. ماشي ماشي اخر راوند، ولو ما جابتش معايا انا هخرج. مش عايزك وقت الخسارة تبدأ ان انت تتوتر، لان لو اتوترت هو ده الهدف من الاصلا، يعني الهدف البرنامج هدفه ان هو يوترك، فبناء عن كده تبدأ ان انت تخسر وتبدأ ان انت تضاعف بمبالغ كبيرة، فتبدأ ان انت ايه، تلاقي نفسك اتسحبت سحبة مش حلوة ووصلت الليفل كده انت مش حابه. خليك هادي زي ما انت. تمام. وحاول ان انت ايه يعني، لا توقف لعب، لا اما تبدأ تشغل دماغك شوية على البرنامج. نطلع كده طلع من هنا وطلع من هنا. ممكن ناخد واحدة كمان هنا في النص. للأسف أنا ما كنتش هدوس في النص، مش عارف تقول لي دوست في النص ليه، أقول لك مش عارف. كويس أوي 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 الراوند ده.
خطفناه كده خطف. حلو قوي. كملي للاخر، كملي استرجلي كده وكملي للاخر. يا الله. ماشي. خش ب20. ناخد منها كده راوند كده ايه كبير شوية. حلو قوي ده. ماشي، واحد تاني بقى ب20 وهنخرج. بص، هي بتسمع كلمة هنخرج، معرفش بيركبها العفريت. 2. ماشي. يلا واحد تاني بقى وهكمل. الحمد لله. واحد تاني، واحد تاني وهتبقى الدنيا ظبطت. طب ليه؟ ليه كده؟ حلو قوي كده، حلو قوي قوي. ناخد سكرين. يا الله، مش عارف ليه اتوترت. والله العظيم انا قلت لك انا حاسس ان انا اتوترت. بس ماشي. يا الله، يا الله، يا الله. بسم الله. اخر جيم ومش هكمل في لعبة التفاح. انا قلتها اكتر من مرة، بس انا عايز اخرج منها مش خسران. كويس قوي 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 قوي. ممكن نرجع لل10 وناخد منها جيم كده. 1 و2. كويس قوي قوي قوي. هغير لعبة التفاحة لأن لعبة التفاحة الصراحة يعني ايه كركبت لي بطني. فاللي هو ايه، ممكن ناخد كام جيم كده في لعبة كلير. حط 5. للأسف خسرت. زي ما احنا على ال5. 2. هات الكارت التالت. كويس قوي. هات واحد تاني. للأسف خسرنا. نبدأ ان احنا ناخد راوند كده كمان. للأسف خسرنا. كويس، هبدأ ان انا اضاعف بقى طالما اديتني جيمين ورا بعض كده، يبقى ان شاء الله اللي جاي بعديه هيبقى افضل. 1 2. هات التالت. كويس قوي. هاخد واحد تاني. 1 2. تالت بقى، اظبطي اظبطي اظبطي. ماشي. 1 2 3. كويس قوي. ماشي. راوند كمان. يا الله. 1 2 3. كويس. انا نفسي تظبط راوندين ورا بعض، نفسي. 1 2 3. كويس قوي قوي قوي. هنزل لل5 واخش. 1 2. التالت. كويس قوي قوي. كده بدأنا نرجع لحدود ال228 زي ما احنا كنا داخلين. هبدأ ان انا اخش على لعبة دايس. لعبة دايس هتسهل علينا الموضوع شوية. تمام. احنا محتاجين دلوقتي نوصلهم ل238 ألف جنيه عشان يبقى احنا حققنا التارجت بتاعنا. هبدأ احط 1000 جنيه. تمام. ونخش اضاعف. كويس. هبدأ ارجع لل1000 زي ما احنا. كويس قوي. نكمل زي ما احنا. كويس. هي هنا هتبدأ ان هي تخسرني اكتر من راوند ورا بعض عشان هي ادتني مكاسب ورا بعض كتير. هضاعف. كويس. هبدأ ارجع. احنا عايزين فاضل لنا كده 8000.
تعادل، خسارة هبدأ أضاعف. كويس قوي، فاضل 5000. مكسب، هبدأ أكمل زي ما أنا. خسارة هبدأ أضاعف. مكسب كويس قوي، فاضل لنا 3000 جنيه ويبقى حققنا التارجت. مكسب، قصدي خسارة، هنضاعف. كويس قوي قوي قوي. كده احنا فاضل لنا 2000 جنيه يعتبر، ان شاء الله هنجيبهم. فاضل لنا 1000 جنيه، عاش قوي. انا متوقع ان الجيم ده هيبقى خسارة، تمام قوي زي ما توقعت. هبدأ ان انا اخليه ارجع للألف. كويس قوي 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 قوي. زي ما انت شفت كده، انا كنت داخل ب 228 الف جنيه، وصلتهم ل 238 الف. تمام، حققت التارجت بتاعي اللي هو ال 10000 جنيه في وقت يعتبر مش كبير. وفي نفس الوقت هو بس الغلطة اللي انا غلطتها في اني خليت لعبة التفاحة سحبتني. بس الحمد لله قدرت ان انا اتدارك الموقف، وقدرت ان انا اطلع من الالعاب مش خسران. حابب اوجه لك رساله، لما تكون حابب داخل تدخل الالعاب عامه وتبدا تبدا ان انت تلعب، حاول ان انت تقسم راس مالك بحيث ان انت تقدر تضاعف وتقدر ان انت تعوض خسارتك. ما تخشش مش اول راوند كده تخش بكل المبلغ اللي معاك، لا، حاول ان انت تسيستمه عشان تعرف ان انت تحقق من الالعاب ارباح محترمه جدا. ابدا امشي بالاستراتيجيات اللي احنا بنقول لك عليها. اهم من ده كله تبدا ان انت تسجل بالبرومو كود. البرومو كود هيفيدك كتير قوي، لان البرومو كود بتاعنا بيديك 130 دولار مع اول ايداع، غير مكافآت يوم الجمعه ويوم الاثنين. غير ان البرومو كود بتاعنا اصلا بيدعم الربح من الالعاب بنسبه تتخطى ال 95%، وده اللي صعب تلاقيه في اي برومو كود تاني. البرومو كود بتاعنا هو ايه بقى؟ ليام 15 LIAM 15، مفيش اسهل من كده. ويعني نقطه سهله قوي، بس هتفيدك كتير قوي قوي قوي، اذا كان في مجال الالعاب او اذا كان في مجال الرياضه. وبس كده، وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. اشوفكم في فيديو جديد، شكرا جدا، سلام.